أهلا معكم يحيى عز الدين رئيس بلدية طلف. إذا بدنا نعرفكم على طلف، فطلف هي معروفة بكتشكشم، وهي تعتبر يعني عاصمة للتركمان بالمنطقة. خلينا نخصها بحما، يعني حما وحمص. عدد السكان حاليا يعني ممكن فوق 13,000 نسمة. طبعا طلف شاركت بالثورة من البداية، تقريبا من أول أسبوع أسبوعين كانت مشاركة بالثورة، ولذلك دفعت ثمن غالي. يعني نحن بنتذكر انه اول برميل بينزل، اول حوامي، يعني تجربه حواري قصف من حوامي كانت بطلف. اول مجزره بكل سوريا هي مجزره معمل المحارم كانت بطلف. وبعدين يعني تعرضت للتهجير، تهجير قوي. تقريبا 90% من السكان تهجروا، ضلهم بالضياع تقريبا 1500. صار عندكم حصار كمان، كأنه بال 2016 حصار. طبعا تعرضت لحصار من تقريبا طول فترة الثورة لل 2018 كانت تحت الحصار. بعد التحرير طلف تغيرت، تحس الإنسان اللي بيطلف تغير، همه يشتغل ويعمر هالضيعة هاي. طبعا الخدمات، إذا بدنا نحكي بموضوع الخدمات، القرية مهمشة من قبل الثورة حتى بكل القطاعات، يعني بالنسبة للمياه، للطرق، للصحة، كل القطاعات في تهميش. حاليا عم نحاول نشتغل يعني بالقدر المستطاع. طبعا نحن بنعرف انه الدولة غير قادرة حاليا بهالفترة هي تقدم الخدمات المطلوبة، لذلك نحن هون بالضيعة اعتمدنا على حالنا. يعني عملنا مثلا مشروع طاقة للبير المي، ترميم مدرسي مثلا، يعني في كذا مشروع بنشتغل فيه حاليا. بالنسبة للجمعيات، يعني في عندنا وكالة تيكا، هي مشكورة وكالة تيكا بتركيا. طبعا السفير التركي زار قرية طلف مرتين بالسنة الماضية. طلف لها خصوصية عند سعادة السفير، زارها مرتين. وكالة تيكا قدمت شغل ماشي الحال، يعني مقبول. إنارة طرقية وترميم المركز الصحي بطلف. في عنا كمان جمعية النهضة والبنائي مقرها هون بالقرية، كمان عم تحاول تشتغل بالقرية يعني بالقدر المستطاع. يعني في نحن عندنا تقريبا 80% من طرقات القرية هي ما زالت طرق ترابية، يعني مو انه والله بحص او كذا، لا، ترابية، هي ترابية حاليا. حتى بظن الطرق الترابية أحسن من طريقكم، شيء يعني واحد بالسيارة ما بيقدر يمشي. صحيح، يعني حتى الطلاب كثير بيعانوا، مثلا اللي بده يروح على المدرسة بده يلبس جزمة مثلا، يعني شيء. نحن بال 2026 موضوع الطرق هو موضوع كثير مهم بالنسبة للقارئ، يعني بدنا نحاول نلاقي حل للموضوع هذا. السلام عليكم واهلا وسهلا بحضور التلفزيون التركمان. دائما نحن بنرفع راسنا بوجودكم شو اسمه المحترم. يعني بالنسبه لاهل طلف نحن مهمشين بالنسبه للدوله السابق، النظام البائد. تمام. بالنسبه نحن كطلف، الاراضي السابق كان عن طريق النظام، يعني كان مستلمه النظام. هلا مين استلمه؟ هو الدولة الجديدة. الدولة الجديدة لسه عم يشتغل على عاتق القديم، إني أراضي مثلا ضمان. هذا الضمان لمين عم ينعاد؟ لأهل الضيعة. أهل الضيعة شو الله جابوا مثلا أرض إلون والمرعى إلون، وإذا أملاك دولة على راسي حد الضيعة تعال ياخذها مثلا بالآجار. يعني هون مثل ما حكى المختار، شو بده يوفي مع أبو الغنم، شو بده يوفي مع أبو المواشي. هي اعتبار يعني عبارة كمواشي كغنم، بس عندنا بالنسبة كطرقات ما في طريق نظامي هلا تفوت على الضيعة فيها. طريق مهمشين خالص، مهمشين خالص. موضوع الاراضي شو الحل برايك؟ اراضي بدها حل غير الله بيحلها، لانه هلا عندنا بدك تروح من هون لحمص، بدك تروح من هون، هذا داني هون، بدك تروح من هون. لا صح، بس الأراضي قصدك يعني إنه ينزلوا السعر شوي. يعني بالنسبة يا عين عليك، يعني عبء كثير هلا للمواطن. يعني نحن هلا انا ما عندي غنم، بس غيري في غنم، بس انا بدي اخذ كيلو اللبن ب 10 ليرات، ما بين اخذه انا بليرتين. يعني ابو الغنم بده يرفع السعر، ابو العلب غالي، كل شيء غالي، كله بده يلحق بعض. طرقات بهدله، هلا طرقات بهدله. يعني اما يلغوا السعر كامله او يعني تخفيض، يعني من نوع التخفيض، يعني بيكون ممكن صاحب الغنم يعني بس يوفي معه، يعني يكون له رغبه هيك شوي بتربيه الاغنام. نحن عانينا بالثوره عنايه كبيره، يعني عانينا بشكل كبير من الحصار والنظام اللي أخيه يعني ضايق علينا كتير. وبعد منا تهجرنا لإدلب ولحلب، ضلينا عانينا الغربي شيء 7 سنين، وبعد منا
الله من علينا بالتحرير ورجعنا والحمد لله رب العالمين. وصرت أنا هون عينوني مختار للضيعة، وصرنا نشتغل بعون الله وعون اللي كانوا موجودين واللي انوجدوا بعد التحرير ورجعوا لبلدنا ولضيعتنا. صرنا نتعاون ونشتغل لصالح الضيعة والحمد لله رب العالمين. الأمور كلها عم تجري لصالح الضيعة الحمد لله. إن شاء الله. طيب النفوس قبل التحرير ايش قد كان نفوس شو اسمه هلا ايش قد صار؟ نفوس القرية كان شيء 7-8 آلاف قبل الثورة. بعد التهجيرات اللي صارت تقريبا الضيعة كان شيء 1000-1500 الموجودين بالضيعة. حاليا بعد التحرير ورجعت رجعت العالم على الضيعة، ويعني ما شاء الله جاء عدد يعني ما كنا متوقعين هالشيء هذا، وما شاء الله شيء 13-14 نسمة اللي صاروا بالضيعة. والحمد لله كان كلهم عم يتعاونوا معنا ونتساعد لبناء الضيعة هاي، والحمد لله الأمور يعني ماشية مليحة. في ملاحظة يعني كتير مهمة إنه عم نعاني فيها بالضيعة. ضيعتنا ما فيها عالم مثلا برا مغتربين، يعني اعتماد الضيعة كلها على تربية الحيوانات والزراعة، وفي كتير شغلات ناقصة هون عنا بالضيعة يعني ما عم تساعدنا على هالشيء. يعني مثلا هلا من جديد صار عنا ضمان لأملاك الدولة، يعني طالبوا منا ضمان الدلم، يعني سعر هائل عم يكلفنا كتير. فبنتمنى يعني من الحكومة ووزارة الزراعة انه بلكي بيشوفوا لنا هالموضوع هذا ويقللوا لنا من هالتسعيرة هاي. يعني نحن اعتمادنا كله على المراعي والزراعة، فاذا هالشيء هذا صار كله بدي يأثر على الثروة الحيوانية والزراعة تبعنا. فكتير عالم بدها تصير تبيع المواشي، تبيع شغلات اللي معتمدة عليها، فبدي يضطروا على بهالحالة على يتغربوا من الضيعة ويبعدوا عنا. هالشيء هذا كله بدي يأثر سلب على الضيعة. لا محمد، هلا بالنسبة لتلفزيون التركمان أول شيء نحن بنحييكم، هي تجربة فريدة إنه كتركمان هي أول مرة بنحس إنه في عنا وسيلة إعلامية عم تغطي قرى تركمان. هي اللي أول مرة بنحس فيها، وشايفين في شغل طيب. يعني نحن بنعرف إنه كلها هي جهود فردية وكلها طوعية. بقى الله يعطيكم العافية عم يطلع معكم هيك يعني. الله يسلمك. أما بنعرف نحن إنه الشيء كله مكلف، يعني مجرد التنقل أنت مثلا من قرية لقرية فهي عملية راح تكلفك. فما بنقول إلا الله يعطيكم العافية. صوت التركمان هنا بنفسه، بكلمته، بهويته.